سلام les filles، ان شاء الله كامل راكم بخير. اليوم حنشارك معكم مملحات رمضانيه سهلة وسريعة وبنتها هبال تاع الدنيا، اللي هو السوفلي. راح يجي خفيف ريشه ومقادير موجودة واقتصادية. حنسحقوا كاس تاع حليب، يعني حليب يكون دافي. حنسحقوا ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز وملعقه تاع سكر ونصف ملعقة تاع ملح. حنسحقوا نصف كاس تاع زيت وبيضه كاملة. راح نخلطوا جميع المقادير مع بعضها بالطريقة هذه حتى ينسجموا وكل مع بعضهم. ثم نضيف الفرينة تدريجيا، راح تجيني 3 كيسان ونص حتى 4 كيسان. نضيف يعني الفرينة تدريجيا باك ونشوف لا عشت الفرينة تاعي راهي مليحة، ندير 3 كيسان ونص وكاين حتى 4 كيسان. حنكون قطعت الدجاج تاعي ثم نرحيه وندير التوابل اللي هما توابل الشاورما او الدجاج، ثوم مرحي وفلفل اسود ما نكثروش منه وفلفل احمر. هي تتبيله راح تجي ما شاء الله. وما ننساوش مغرفه صغيرة تاع ملح. راح نديرو الخل اللي راح يخلي الدجاج تاعي طري. هي تتبيله راح تجي يعني بنينه بزاف، ونخليها يعني مده في الثلاجة على الاقل نص ساعة بهذاك الدجاج يشرب التوابل. اما العجينة اللي نكونوا خليتها تخمر على الاقل ساعة ونص او ساعتين اذا عندكم الوقت. ومن بعد نبدا نطيب الحشو تاعي. ندير في مقلة شوية زيت ونحط الدجاج تاعي ونخليه عليه على نار هادية، وساعة على ساعة راني نحرك. وهذه الحشو او التتبيله راح تجي في اي نوع من المملحات اللي هو شاورما ولا بيتزا ولا les mini tacos ولا les mini soufflés، يجي فيها كلش. حنسحقوا كاس تاع حليب او تاع كريمة الطبخ، كل واحد واش متوفر عنده. والجبن نديرو اي نوعية، ديروا 2 مغارف تاع جبن او حتى 3 مغارف، كلما كان الجبن بزاف راح تجيكم بنينه grave. هذا الحشو يسمى كثروا راح تجيكم بنينه. شوفوا يا البنات شهيتكم في الجنة. ومن بعد نبدا ندير في les mini soufflés تاعي. اول حاجة اللي نديرها اللي هو راح ندير الفرينة باه ما يلصقوليش. وانا حنا طرح العجينة تاعي ونجيب اي يعني دائرة تحبوا كبيرة ولا صغيرة، هذاك يولي الاختيار ليكم نتوما. ولا عندكم moule كيما هكذا نديرلو شوية زيت ونحط ديك العجينة وندير شوية فرماج والحشو داخل، ومن بعد نسكر عليها. هذا ال moule يعني راه يسهل عليكم المهمة، واللي ما عندوش تقدروا تخدموا عادي. ومن بعد كنجيب يعني صينية ندير فيها شوية زيت باش ما يلزقش، وندهن بصفار البيض. ومن بعد في الاخر ندير سينوج، كل واحد واش يحب، كاين اللي يحبو وكاين اللي ما يحبوش، سما هذا اختياري. ومن بعد نطيبو يعني من تحت على 180 درجه، ويكون يعني الفرن محلول من قبل. شوفوا يا البنات تجي روعه، يجي يعني خفيف ويجي يعني هذاك الحشو روعه. الى اللقاء في فيديو اخر، ما تنساوش j'aime قناتي و abonnez. bye bye.